بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم ومرحبا مع الإسلام ببساطة. ولكي نفهم الإسلام ببساطة أنا قسمت المسألة إلى فهم ثلاثة جوانب: فهم الإسلام، فهم القرآن، وفهم أدوار الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. وانتهينا في الحلقات الماضية من فهم الإسلام ببساطة. نبدأ اليوم بموضوع أكبر وأوسع، وهو فهم القرآن. ودعوني أذكركم بشيء بدأت فيه بالحلقات الأولى، لأن سأبني عليه بناء شديد الآن. القرآن الكريم كتاب. الكتب في العالم تنقسم إلى ثلاثة أنواع، هكذا التقسيم العالمي للكتب: كتب أطفال، روايات وقصص، والنوع الثالث كتب المعرفة، نو هاو، كتب المعرفة. فالقرآن الكريم الآن لو جينا نصنفه هو من أي نوع من هذه الأنواع؟ ففورا الناس تحتار، لأن فيه الجوانب الثلاثة. وليس كتاب قصص وإن كان ثلث قصص، وليس كتاب معرفة وإن كان معظمه معرفة، وليس بالتأكيد كتاب أطفال وإن كان فيه جوانب تناسب الأطفال. فما هو هذا الكتاب؟ هذه أول حيرة. حيرة أخرى: لو جئنا نقسمه وافترضنا أنه أقرب إلى كتب المعرفة، وكتب المعرفة تعريفها هي أي كتب غير كتب الأطفال والروايات والقصص، فأي كتاب آخر، والله كتاب جيولوجيا ولا علم نفس ولا شريعة ولا هذه كلها كتب معرفة. الآن كتب المعرفة هذه كل كتاب له موضوع، يعني في موضوع يده، هذا كتاب جيولوجيا، هذا كتاب كيمياء، هذا كتاب علم نفس، هذا كتاب أصول فقه غيره. طيب القرآن ما هو موضوعه؟ ثم عندنا سؤال آخر: طيب كتب المعرفة تنقسم إلى أبواب وفصول، ما هي أبواب القرآن؟ ما هي فصول القرآن؟ طيب هل التقسيمات اللي هي السور وأجزاء 30 جزء وأحزاب 60 حزب، هل هذه هي أبواب الفصول؟ بالتأكيد لا، لأن عادة كتب المعرفة الباب له موضوع والفصل حتى له موضوع، لكن احنا لما نقرأ القرآن نجد في السورة الواحدة مواضيع، يمكن في الصفحة الواحدة عدة مواضيع. فما هو، وهذا الذي سأجيب عليه في الحديث هذا: ما هو تصنيف القرآن؟ ما هو موضوع الرئيسي للقرآن؟ ما هي أبواب القرآن؟ وما هي فصول كل باب من هذه الأبواب؟ تعرفوا إذا عرفنا هذا التقسيم سنعرف القرآن والإسلام ببساطة. وهذا الطرح يعني شوية مختلف، فجيد أن تكتبوا وترسموا الشجرة معي. خلونا نرسم الشجرة مع بعض. يلا، الشجرة هذه سأبدأها بطريقة شوية مختلفة حتى عن السابق. أنا أريد أن أنقل لكم نقلة غريبة شوية بس مقصودة، إلى عالم التدريب. تعرفون احنا عالم التدريب يعني لنا شيء من خدمة فيه. التدريب المحترف احتراف عميق هو يعمل الأمور التالية: يعطي معلومات، ينمي مهارات، يغير قناعات، معلومات مهارات قناعات، والهدف من وراء هذا كله هو تغيير الأداء وتغيير السلوك. ثلاث أمور: معلومات، مهارات، قناعات، هدفين: تعديل أداء الإنسان وإنتاجيته، وتعديل سلوكه وتصرفاته. طيب الآن أنا كمدرب محترف أختلف عن المدرس، لأن المدرب المحترف يريد أن يوصلها بوقت قصير وبعمق. هناك طريقتان سواء في التدريس، وعلى فكرة ممكن نستعملهم في التدريب: طريقة نسميها طريقة السلسلة، وفي طريقة أخرى نسميها طريقة الدوائر. في السلسلة وفي الدوائر. وأقول لكم شيء: ركزوا جيدا، إذا فهمتوها ستعرفوا ما هو القرآن الكريم. إذا لم تعرفوها صدقوني ستبقى الخلطة ما هي واضحة. فيلا، السلسلة. خلينا أضرب مثال بسيط جدا
وخلينا يعني نتخيل بالرسم هكذا. يلا تخيلوا اني اريد ان ادرس موضوع مثل فريق العمل، اريد ان ندرس في دورة تدريبية عناصر فريق العمل. عناصر فريق العمل 10 عناصر. فعادة ناخذ العنصر الاول اللي هو القيادة. الفريق لازم له قيادة. هذه القيادة ما هي مواصفاتها، ما هي شروطها، كيف ادائها، كيف كذا. فنمسك موضوع او باب اسمه القيادة ونخلص منه. بعدين نمسك باب ثاني او موضوع ثاني وهو التخطيط. فريق لازم يبدأ بقائد، يحدد قائد ويضع له خطة. تمام. فالآن طبعا نربط القيادة مع التخطيط، إذن حلقتين فيهم اتصال بسيط. بس بعدين نمسك موضوع التخطيط، كيف نخطط وكيف يخطط الفريق ومن يشارك ومن لا يشارك وإيش الخطة والبعيدة والقريبة والاستراتيجية والتشغيل، ونشتغل في قضية التخطيط. خلصنا. بعدين نروح لقضية المشاركة، والكل يشارك وكيف كل واحد يشارك وحسب أدائه وحسب كفاءته وحسب كذا. وهذا سيجر إلى حلقة الرابعة اللي هي توزيع الأدوار، وكيف القائد يوزع الأدوار وكيف تتغير الأدوار من فترة إلى فترة. وبعدين نمسك حلقة خامسة اللي هي التحفيز، ثم حلقة سادسة وهي نتكلم عن إدارة المعلومات، وهكذا إلى أن نصل إلى الحلقات 10. بس انتبهوا معي الآن واحنا ماشيين بطريقة السلسلة هذه إلى أن نصل إلى الحلقة 10 اللي هي مثلا إدارة المخاطر. ما أخبار الحلقة الأولى اللي هي القيادة ولا التخطيط؟ هل تعمقت؟ أنا تركتها من فترة. يعني لو الدورة 5 أيام كون والله غطيت القيادة والتخطيط أول يوم، وبعدين يجي كل يوم أخذ عنصرين، على اليوم الخامس أخذت العنصرين. إيش أخبار أول عنصرين؟ ما فيهم عمق. طيب هذه الطريقة التقليدية اللي تستعمل في التدريب التقليدي وفي حتى المدارس والجامعات، لكن هناك طريقة أكثر فاعلية بكثير من هذه المسألة، وهي التعامل بطريقة الدوائر. التدريب بطريقة الدوائر هذه شوية مختلفة اختلاف جذري. الآن تخيلوا معي كيف سنعمل. أنا لما أدرب على فريق العمل أدرب بطريقة الدوائر. ماذا أفعل؟ ما هما أهم عنصرين من العناصر 10؟ أهم عنصرين هما القيادة والتخطيط. فأقوم أبدأ بشرح أو أبدأ بتمرين بسيط جدا يتعلق بالقيادة والتخطيط، وبعدين أخليهم يمارسوا، وقد يتعلموا قد يخطئوا، وبعدين أقوم أعلق وأشرح لهم شوية أمور ليس كثيرة في القيادة وشوية أمور في التخطيط بسيطة سهلة يستطيعوا أن يفهموها. خلصنا. الآن بعد ما تمكنوا من هذه المسألة، الآن أعمل تمرين ثاني. الآن صارت الدائرة أوسع. الدائرة الأولى القيادة والتخطيط ما زالت موجودة داخلها، ما زالت في الوسط. الآن الدائرة الجديدة سأضيف لها والله عنصر المشاركة وتوزيع الأدوار مثلا. فنقوم أسوي تمرين فيه مشاركة وفيه توزيع أدوار وفيه القيادة والتخطيط مرة ثانية، لأن عناصر مهمة جدا. وماذا أفعل؟ أخلي التمرين نطبخه بطريقة معينة بحيث في نهايته سواء تعلموا أو أعلمهم ماذا نقصد بالمشاركة، ماذا نقصد بتوزيع الأدوار، ولكني أضيف لهم معلومات ومهارات متعلقة بالقيادة ومتعلقة بالتخطيط. إذن عمقت القيادة وعمقت التخطيط وأضفت المشاركة وتوزيع الأدوار. هذه كانت حلقتنا الثانية. بعدين أقوم أسوي حلقة ثالثة وأدخل فيها مثلا التحفيز وفن الاستماع، هذه من العناصر، لكن داخلها المشاركة وتوزيع الأدوار وداخلها القيادة والتخطيط. فالآن أسوي تمرين في كل هذه الأمور 6 وأتوسع في هذه المسألة. والآن لما أتي للتعليقات سأضيف معلومات ومهارات في القيادة والتخطيط وفي المشاركة وتوزيع وسأضيف أشياء جديدة لها علاقة بالتحفيز والاستماع. وتأتي الحلقة الرابعة تؤكد الأولى والثانية والثالثة، وتأتي الحلقة الخامسة، وهكذا إلى أن أنتهي من العناصر. طبعا لما أخلصهم كلهم قد أكتفي وقد أكرر تمرينين و3 و4 فيها كل العناصر. لكن ما أخبار القيادة والتخطيط اللي هي الأساس؟ هنا تعمقت تعمق غير عادي غير عادي. احفظوا جيدا يا سادتي الكرام، القرآن الكريم كتاب بديع لم يكتب مثله.
ليس فقط لأنه معجز من عند الله سبحانه وتعالى، لكنه معجز حتى في هذه المسألة. هو الكتاب الوحيد اللي مكتوب بطريقة الدوائر. القرآن ما هو مكتوب بطريقة السلسلة، ما هو مكتوب بطريقة كتب المعرفة، الباب الأول القيادة وفصولها كذا وكذا وكذا، والباب الثاني تخطيطه. هو ما لا، هو يشتغل بهذا. وذلك من مكة يبدأ يعطيهم شيء بسيط جدا. في البداية التركيز على ماذا؟ التركيز على شغلتين: الإيمان والأخلاق، هذه البداية. بعدين بدأ يتوسع، بدأ الإيمان والأخلاق أضاف لهم أشياء أخرى، ثم أشياء أخرى، وكل شوية يتوسع. بعدين لما وصلنا إلى المدينة المنورة بدأ يتوسع ودخل لهم أحكام الزكاة وأحكام. بعدين بدأ يتوسع ودخلنا في الجهاد، وبعدين بدأ يتوسع ودخلنا في العلاقات الدولية والله بدأ يكبر. لكن حتى في آخر يوم وآخر آيات ما زال الكلام عن المركز اللي هو القيادة، اللي هو الإيمان والأخلاق. ما زال هي القضية المركزية. كل شيء ثاني قاعد يصير دوائر. كل سورة من السور تحتوي هذه الدوائر، كل جزء يحتوي هذه الدوائر. إذن عرفنا بهذه الطريقة أن القرآن مكتوب بشكل مختلف جذريا عن كل الطرق الكتب الأخرى وعن كل المنهجيات الأخرى. أنا شخصيا لا أعرف أي كتاب مكتوب بطريقة الدوائر إلا القرآن الكريم، وهو كتابة بديعة، كتاب من عند الله سبحانه وتعالى الذي خلق السماوات والأرض، والذي يعرف كيف هذا الإنسان ينميه ويصنع على عينه لكي يجعل خليفته في الأرض. في الحلقة القادمة بإذن الله تعالى سأحدثكم عن موضوع القرآن وأبواب القرآن، ونبدأ بالحديث عن فصول القرآن ببساطة. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله.